داروا لي pistolet électrique، ما عقلتش. فقت بعكاشه، المستشفى ديال عكاشه. المولاي احمد افيلال هو نائب العمدة الاخ ديالي. كانوا اضرار، داروا معاينة طبية في المحكمه. كانوا، الله يخليكم خلينا نشرح الراي العام شنو واقع. ان هذه مجرمه خاصها تتعاقب، ان بلاتي هي ولاية الامن، مازال ما جاش. رفع الجلسة لمدة 15 الله يخليكم خليوني نهضر. والمحضر كله اخطاء كاع. في الاخر ما يقولوا لي signer. وكيفاش نتمنع من الدخول؟ من بعدها تنتمنع من الدخول للولايه، محاولة اغتصاب الطرف. لا، كاينه، كانوا الاضرار الجسديه، الله يخليكم. وفي المقاطعه، دوره المقاطعة ديال عين سباع، حزب ديال الاحرار هانوني بحمقاء، ولا بغيتي البوفا سيري خرجي على برا خديها، امام السيد البشير الباشا.